صباح الخير مشاهدين، اليوم دوزوا معنا نهار ديالنا البسيط كيف كيدوز. ما تنساوش الدعم باش نستمروا معكم. كنحلب البقرة باش نخد الحليب ونخرج بها زبدة بلدية. ها انتم المشاهدين، احسن خبز مغربي ديال الشعير والقمح طبيعي. شتا مجودة هاد العام، اللهم لك الحمد، خيرات الله. دابا خوتي كنحيد الخضرة باش نصاوب واحد الطاجين. انا واحد جارتي غادي تجي عندي. الخضرة هذه طيبة بزاف، خاصنا نزيدو شوية التوابل اكيد، والريحه يجي ديال التواني. صحيح، جو زوين بزاف. حيدي المغطى على الطاجين شوفي واش طاب. واخا راها طابت مزيان، والله كتجيب الضحكة. يلا نتقداو. الماء موجود في البير، عامر تبارك الله.